4/5/2018 قررت أسيب مصر عشان اترفعت عليا قضية ازدراء أديان، لكني اتمسكت في المطار وقضيت أسوأ 4 أيام في حياتي في أحد أسوأ سجون مصر. بس تعال أحكي لكم القصة من البداية. البداية كانت في 2013 لما دكتور في جامعتي قال إن المثليين جنسياً المفروض يتحطوا في ميدان عام ويتقتلوا، لأن اللي بيعملوه ده بيعملوه بمزاجهم وإن ده ضد الطبيعة. Yet from seals to flies, to date homosexual behavior has been documented in a few hundred species. كان غصب عني إني أرفع إيدي ساعتها وبكل احترام أطلب منه المصدر اللي جاب منه المعلومات اللي قالها، بس للأسف ساعتها ما شفتش غير إني بتشتم قدام مئات الطلبة. مجرد جملة قلتها كانت السبب في إني أتشتم، أتهان، يتقال عليا إني شمال، أسقط السنة بعد ما كنت من أوائل الدفعة، أترفد من الجامعة ويتبلغ عني الأمن الدولة واللي بدورها بتقبض عليا بتهمة إني خطر على المجتمع وبنشر الرذيلة والأخلاق المخلة بالآداب العامة، ويتحكم عليا بالسجن لمدة سنة مع الأشغال الشاقة. السجن حاجة وحشة جدا، وخاصة في سجون زي سجون مصر، إنك تكون عايش في أوضة 3 متر في 3 متر فيها أكتر من 20 واحد، بتنام على جنبك بالعافية، مفيش حتة يخش منها الهوا، بتاكل مرة واحدة بس في اليوم رغيف عيش بايت وحتة جبنة ما تصلحش كأكل آدمي، وانت عمال تعد الوقت دقيقة ورا دقيقة ورا دقيقة. ده شعور بسهولة جدا يخليك تفقد عقلك. بس عارف، رغم كل اللي حصل لي ده إلا إني ما كنتش قادر ألوم أي حد. تخيل معايا إنك اتولدت في مكان معين، ومن لحظة ما اتولدت في المكان دوت وانت عمالة تتردد حواليك عبارات وأفكار وجمل معينة، في البيت، في المدرسة، في التلفزيون، في الشارع، في حرفيا كل مكان تروحه. انت غصب عنك هتصدق الأفكار ديت، لأنها بمرور الوقت هتكون هويتك، وبدونها انت فعلا هتحس ان حياتك ملهاش معنى. مش منطقي إن إنسان يتولد في بيئة غلط على أفكار غلط ويعرف لوحده كده إن دي أفكار غلط، إلا لو كان في عامل مؤثر، حاجة معينة سمعتها، حاجة معينة شفتها، خلتك تشوف حاجات الناس اللي حواليك دول كلهم مش شايفينها. ودي بقت الحاجة اللي نفسي أكون عليها من ساعة ما اتحبست، إني أكون عامل مؤثر، شيء يخلي الناس يسمعوا اللي ممنوع يسمعوه ويعرفوا اللي بيتحرم عليهم يعرفوه. بس أنا لا هجبر حد إنه يسمعني ولا أخوف حد بنار لو ما سمعنيش. أنا كل اللي هعمله هو إني هتكلم بس، لأن الفكرة لو صادقة عمرها ما هتحتاج لا الترغيب ولا الترهيب عشان حد يقتنع بيها. أما الكفار فإنهم يربطون بالسلاسل ثم يجرون على وجوههم إلى أين؟ إلى جهنم. بعد ما خرجت من السجن اشتريت كاميرا ومايك وقررت إني أعمل أول فيديو، وكان بيتكلم عن المثلية الجنسية، نفس الموضوع اللي اتسجنت بسببه. وبالرغم من إني أكيد وصل لي الشتايم كتير، إلا إني فهمت حاجة مهمة جدا من الفيديو دوت، وهو إن قد إيه علاج التعصب وقلة العلم في الناس اللي حوالينا للأسف ده شيء علاجه سهل. كل المطلوب بس هو إنك تسيب الناس تتكلم عشان غيرهم يجيله فرصة يسمع. سيب الناس تتكلم بحرية وما تمنعش حد من إنه يسمع، وتفرج على التغيير اللي هيحصل على المجتمع. If you're in favor of freedom of speech, that means you're in favor of freedom of speech precisely for views you despise. Otherwise, you're not in favor of freedom of speech. 4 فيديوهات، ده كل اللي تطلبه الأمر عشان أغير المكان اللي كنت قاعد فيه. الجيران عرفوا إني بعمل فيديوهات، أهلي محدش كان بيكلمني فيهم، خسرت كل الناس اللي كنت أعرفهم في حياتي حرفيا. عشان كده كان لازم أغير المكان اللي كنت قاعد فيه واروح شقة تانية، إلا إن للأسف برضو في الشقة الجديدة ناس عرفتني فيها وكان لازم أسيبها. أنا ما بقيتش أروح أي مكان فيه تجمعات، وبعد فترة بقيت أخاف حتى أنزل الشارع. أنا وصلت لمرحلة إني كنت بترعب لما أسمع صوت تخبيط على الباب أو صوت ناس طالعة على السلم، لأن صوت الناس وهي طالعة على السلم وصوت التخبيط على الباب ما زال تارك جوايا أثر.
من ساعة ما اتقبض عليا في 2013. That person doesn't just have a right to speak. That person's right to speak must be given extra protection, because what he has to say must have taken him some effort to come up with, might in any case give people to think about why do they know what they already think they know. بعد فترة بدأت أسأل نفسي، هو أنا بعمل كده ليه؟ أنا عايز أعبر عن أفكاري بحرية، وبحب أعمل فيديوهات، وعايز أكون عامل مؤثر، بس إذا كنت أنا معرض حياتي للخطر أنا مكمل ليه؟ عشان بأحدث تغيير. أنا قبل ما أعمل فيديوهات كانت كلمة نقد الدين ديت كلمة نادر جدا لما حد يسمعها، وإنك كنت تتخيل إن في فيديو لشخص مش متدين عربي بينتقد فيه الدين ويجيب 2000 مشاهدة، فدي كانت حاجة صدمة جدا. وطبعا كانت كل الفيديوهات اللي زي ديت 99% من التقييم بتاعها ديسلايك، وده نفس اللي حصل لي لما بدأت. كانت فيديوهاتي عبارة عن شتايم وديسلايكس بس، لكن بين يوم والتاني كانت بتجيلي رسائل من ناس بتقولي فيها إنها كانت متطرفة، وبسبب فيديوهاتي بدأوا يراجعوا أفكارهم. كانت بتجيلي رسائل من ناس كانت بتفكر تنضم لداعش وجماعات إرهابية، وبسبب فيديوهاتي بدأوا يتشتتوا ويشكوا في حاجات كتير، فما أقفش وأعمل فيديوهات تاني. وتمر الأيام ولاقي المشاهدات بتزيد يوم عن يوم، والرسائل الإيجابية بتزيد، لحد ما بقى شيء طبيعي جدا إن الفيديو اللي أنزله يجيب أكتر من 500,000 مشاهدة في كام يوم. وبدل ما كان كل اللي يخش يعمل ديسلايك ويطلع، لأ دلوقتي الناس بقت تسمع وتحاول تفهم وتناقش. لما يطلع شاب في العشرينات ويعمل تسجيلات، مرة يشككك في البخاري، مرة يشككك في الأحاديث، مجرم سافل كافر عميل. فكر فيها كده، إزاي شاب مصري عايش جوه بلد إسلامية بيعمل فيديوهات بينتقد فيها الدين ويجيب أكتر من 1,000,000 مشاهدة، ويكون عدد المعجبين فيها أكتر؟ إزاي؟ معقولة في ملايين بيتفرجوا على واحد بينتقد الدين، الأحاديث، القرآن نفسه، وعدد التعليقات على فيديوهاته تتخطى 15 و20 ألف تعليق؟ انت واعي ومستوعب يعني ايه 20 ألف يعلقوا على فيديو نقد للقرآن، والفيديو مدته ساعة؟ في تغيير بيحصل، في تأثير ملموس على أرض الواقع. إنما ما ينفعش يبقى المجتمع في حالة الحادية. لما غير حاجة الناس كانت بتخاف حتى تفكر فيها، لزي ما بيقولوا كده موضة، فيبقى فيه تأثير. لما تلاقي الأزهر بيطلع تصريحات مخصوص عن ضرورة إيجاد حل لظاهرة الإلحاد، فيبقى فيه تأثير. لما الاقي الشيوخ اللي زمان ما كانش حد بيسمع غيرهم دلوقتي محدش بيسمع لهم، وبيضطروا ينسخوا عناوين فيديوهاتي ويحطوها على عناوين فيديوهاتهم عشان تطلع في الريكومندد فيديوز لأي حد بيتفرج عليا، لأنهم لو ما عملوش كده محدش هيعرف مين هم أصلا ولا هيسمع لهم، فيبقى فيه تأثير. لما تلاقي أكتر مشايخ عندهم متابعين في الوطن العربي عاملين برامج مخصوص للرد على أسئلة الناس الكتير اللي بتسيب الدين، فيبقى فيه تأثير. لما على أي فيديو أعمله يطلع 100 فيديو مقال ويتحد الشيوخ ورجال الدين وقنوات الدعوة للرد عليا، فيبقى فيه تأثير. لما خلي الأغلبية يحسوا إنهم بدأوا يبقوا أقلية، فيبقى فيه تأثير. حتى لو انت اختلفت معايا يا صاحبي، لكن ما تقدرش تنكر اني بينتلك قد ايه المنظومة ديت هشة وضعيفة جدا، قد ايه المنظومة ديت مش مستمرة لحد دلوقتي الا عن طريق التخويف والترهيب لأي حد ينتقدها. المنظومة ديت غذائها النفاق، محدش مهتم انت من جواك عامل ازاي. اهم حاجة ان لو افكارك اللي جواك جت في يوم اختلفت عن افكار المجتمع، خليها لنفسك، لان محدش عايز المجتمع يبقى صادق من جواه، احنا بس عايزين من بره نبان عددنا كبير. النهاردة لما يقبع في السجون اصحاب الرأي واصحاب الرؤى والافكار، فاحنا فعلا في استشكالية غريبة وعجيبة، اي عبث. صدقني المنظومة ديت اصبحت هشة جدا لدرجة انها لو تخلت عن الاضطهاد اللي بتمارسه ضد اي حد ينتقدها هتقع.
لأن الأساس اللي سند عليه ضعيف جدا، لا هو مبني على علم ولا على منطق ولا على اقتناع ولا حتى على حب. الأساس اللي ساند المنظومة اللي انت عايش فيها دلوقتي هو التخويف والاضطهاد اللي بيمارس ضد أي حد ينتقدها أو حتى يخرج براها. من بدل دينه فاقتلوه. أنا مرضتش أسيب مصر من ساعة ما بدأت أعمل فيديوهات، لأن كنت حاسس إن تأثيري من وأنا في مصر أقوى بكتير قوي من تأثيري لما أكون بره. لكن زي ما أنتوا عارفين، في محامي سلفي رفع علي قضية ازدراء أديان وكان عايز يحبسني في ظل نظام دولة بتقوم النهاردة بسن قانون ما يسمى بازدراء الأديان، قانون لمصادرة الحريات، لمصادرة الرأي، لتكميم الأفواه، لمصادرة الفكر. من بعد ما عرفت الخبر دوت تعبت نفسيا، لأني كنت محتار قوي، هل أسيب مصر ولا أفضل فيها؟ لو أنا سبت مصر هيبقى أفضل 1000 مرة من تقريبا كل النواحي، بس حاسس إنه هيبقى اسمه هروب، ولو قعدت ببساطة شديدة هيبقى اسمها حماقة. وفي الآخر قررت أسافر، لحد ما كان ما بيني وما بين الحرية شباك خدم الخروج، إلا إني اتوقفت وتم استجوابي في أمن الدولة واتحبست 4 أيام. 4 أيام لو اتعملوا فيلم هياخد أوسكار. أنا نفسي أحكي لكم اللي حصل وإيه الخطوة الجاية بالنسبة لي، لكن للأسف في الوقت دوت مش هينفع. كل اللي أقدر أقوله دلوقتي هو إني هكمل مش عشان أنا شايف إن فكرتي صح، لأ، هكمل عشان أنا عارف إن الطريقة اللي أنا بعبر بيها عن فكرتي حتى لو كانت غلط صح. هكمل لأن عايز الناس قبل ما تموت بعضها والطالب الحاكم اللي بيحكمها بالحرية يطبقوا هم الحرية ما بينهم بين بعضهم. هكمل لأن عايزك قبل ما تتمنى بلدك يكون فيها حرية تسيب انت لغيرك حرية. حرية في دينه، حرية في شكله، حرية في أفكاره، حرية في حياته. سيب غيرك يبقى حر قبل ما انت تطالب غيرك بأنه يسيبك حر.